Sport sport sport، رياضة رياضه، تحيا الرياضه. Bon، على بالكمش علاش راني نجري؟ Parce que واحد الطلعة في تنيت الحد، دوك نحكي لكم. واحد طلعه في تنيت الحد دارت فيا المنكر، قالت لي والله ما طالع، ربي ما طلعها. En plus رفدت معايا واحد الحطبه، وجا حطبه قتلتني، vraiment قتلتني. اليوم قال لك soirée karaoké. في الاول عذري كفاك شجار. الله. من تاب لوع ولا عالم بحال شجار. يا غالي يا الله. قالوا ما زلنا واقفين يا لارجي، ايه ده الحال صابرين، معيشة سيري مستقبل غامض هاد السنين. La police l'équipe، la police. واش l'équipe، رانا في تيسمسيلت، برد برد بزاف، برد البرد. انا مع الكيسان تاعنا رانا نستناو في حميم الدي جي. انا راني في عند فلاني جاي dans 20 minutes نلحق. هاوليك حميمة، دوجة حميمة، الحمد لله. طويل. عسلامة اخو، بعد شحال؟ 3 4 3 heures. 3 heures de route، الله يبارك. بداو نلحقوا l'équipe، احنا نروحوا نتبعوهم يعرفوا هما البلاصة. نهار بيشرو تاع كندا خو. Surprise هنا. واش من surprise؟ نميمة. هو جبت كرتون تاع البيت خو. وريدك كيفاش تعرف تقطع رياض. باذن الله حنبابا. خليه قاعد تربوه هنا. ايه بعد له، خليه يشوف بعد. اصبر. نعم. نشوفوا نتقالوا ماشي هذاك. لا نحطوا الخشب. صباح الخير l'équipe، هذا هو 9:30. خرجوا شوفوا برا واش كاين. كلموا البرد، هاك شحال من كلاصي. Glace خو. طالع عندنا ضيف، جا زغرنا واحد الضيف. هيا ما تخافش، هاي اروح. هيا هيا قلع ربي. واش خلعتو؟ عاد خلاص. كيفاش راهو يريق على الخبز هذا؟ اعطيني تشو نعطيلو شوية خبز. عطيلو دوك يجيبو، عطيلو. اعطيني تشو. هايا هاك. عطيلو بلا عقل زوز. normal. شو؟ شد. هاك. Bon l'équipe البرد بزاف، ديسيدينا نهبطو تشو عندنا مليحة، donc ديسيدينا نهبطو parce que البرد بزاف، la batterie مبقاتش. حد يقول naviguer في الحطب، مازالك naviguer في الحطب. قلت نقول لكم الناس اللي جات تريح لهنا وتستمتع كما يقولوا بالمناظر هذوما الشابين، نقي روحك هذا ما كان، نقي البلاصة اللي قاعد فيها وخليها نقية هذا ما كان، ودي زبلك معاك parce que ما كاش اللي حيرفتو صح.